من يهب الحساس، يحضر العباس من يهب الحساس، يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. من يهب الحساس يحضر العباس، من يهب الحساس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. هذا واقع نور ساطع، شوف معنى المرجله، واللي يمسنا يفور دمنا ما يحصل حاصله. هذا واقع نور ساطع، شوف معنى المرجله، واللي يمسنا يفور دمنا ما يحصل حاصله. لو ان غضب عصف لوها بترجع عنا كربله، لو ان غضب عصف لوها بترجع عنا كربله. نذبح امثال الشمر، هذا واقع مو شعر. نذبح امثال الشمر، هذا واقع مو شعر. ندق على الاساس يحضر العباس، ندق على الاساس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع. المنتج المنفذ لهذا العمل مؤسسة أحمد شاكر العبودي. بالعدانة نمشي ويا عالجمر، هو منا واحنا منا، ثورة وإيمان وفكر. من عاهد يبقى قائد ابن مولانا الصدر، من عاهد يبقى قائد ابن مولانا الصدر. نمشي ويا عالجمر، هذا واقع مو شعور. نمشي ويا عالجمر، هذا واقع مو شعور. اسمه شيل الراس يحضر العباس، اسمه شيل الراس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. من يهب الحساس يحضر العباس، من يهب الحساس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. يا ابو الغيرة ماكو حيرة، حضري ويضرك نشد. يا ابو الغيرة ماكو حيرة، غيري ويضرك نشد. انت صدري وانا صدري، لحرق الدنيا منهد. انت صدري وانا صدري، لحرق الدنيا منهد. شد عزم وشوف هزمي من جلو يحصد عصد. شد عزم وشوف هزمي من جلو يحصد عصد. نقلع جذور الكفر، هذا واقع مو شعر. نقلع جذور الكفر، هذا واقع مو شعر. والله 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 بهاي تشهد الناس يحضر العباس، بهاي تشهد الناس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. احنا ولد الصدر، هذا واقع مو شعر. من يهب الحساس يحضر العباس، من يهب الحساس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. خذ يميني احمدين بروحه ضحي ما اهم، خذ يميني احمدين بروحه ضحي ما اهم. والله يشهد دين احمد شيله برقه بالزلم، نار احنا وقرب لنا شلقه ما غير الحمم. نحن ويل وسقر، هذا واقع مو شعر. نحن ويل وسقر، هذا واقع مو شعر. واللي ينداس يحضر العباس، واللي ينداس يحضر العباس. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. التصوير والمونتاج مرتضى الزهيري. هذا واقع مو شعر، هذا واقع مو شعر. أداء الرادود الحسيني جمال الزيدي. الكلمات لخادم المنبر الحسيني ماجد الخفاجي. الهندسة الصوتية والتوزيع سلوان الناصري وأحمد الزيدي. الإشراف حسام الموالي. ونسألكم الدعاء.